السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم سكينة مزين. من إفران شديناها نيشان مدينة فاس. اجيو تكتشفوا معايا هاد المدينة، واخا رانا ما درتش صراحة بزاف، دوزنا فيها واحد اليومين. خليكم معايا باش تشوفوا. سكننا في Diamant Vert، كان صراحة زوين ومناسب لينا كعائلة. أشعر بالوتر قديما. جينا فطرنا في واحد البلاصة عندهم فاس سميتها بلانكو، عندهم الفطورات غزالين، الاثمنه مناسبة. وإلا جيتو غتزولوا على البوسفور، راه واحد الفطور اللي نصحتني به واحد الاخت، ولكن انا فات مني كنت طلبت ال American breakfast، كنت باغا الصراحة الاومليت لان قريت ان فيه اومليت بالكروفيت وداكشي علاش خديته. ولكن النهار الثاني باش جينا فطرنا فيه قالوا لي ان هذا البوسفور هذا كيكون غير في الايامات العادية، في ال week-end ما كيكونش. كيحطوا لك حتى واحد الرايب بلدي مصاوب بالزهر غزال البنات، بنين ولذيذ، داكشي زويون. وداروا لنا يا اختي ديك الموسيقى والاندلسي والكليسه رائعة. كلشي عندهم منظم، الفطور صراحة في المستوى، يعني كتاخد فطور بثمن مناسب وفطور كيشبع، وعندهم الفطورات متنوعين، كتلقى جميع انواع الفطور اللي يطيح لكم في بالكم. هاد البلاصة كما قلت لكم سميتها بلانك. les crêpes، ال pancakes، les gaufres، كلشي كاين. الفطور خاص بالوليدات حتى هو كاين عندكم. كنصحكم بهاد القهوة هادي. اهلا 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 وسهلا البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ واش تشوفوا معنا ال vlog ديال اليوم. فطرنا في فاس في واحد البلاصة سميتها بلانكو، وقبطنا الطريق لواحد العين سميتها عين الله. جينا هنا باش نغسلنا، درنا حمام. صراحة كنا غنمشيو نغسلو في مولاي يعقوب، ولكن منين عيط ما عارفاش النظام، لقينا سبا واحد كاين في واحد l'hôtel سميتو فيشي، عيطنا لهم شحال الثمن، قال لك الثمن 430 درهم الواحد. OK les adultes الكبار. سولتهم قلت لهم الصغار، يعني توقعت غيكونوا نص الثمن، l'âge د غيتا ما غاديش تخلص، قال لك 430 درهم الكبير والصغير. هذا غير الحمام بلدي، غير حمام. واما الا بغيتي تعومي في هذا في الماء ديالو 200 درهم الواحد، بزاف. عيط لواحد الصديقة كتعرف المنطقة، هي ساكنة مزوجه هنا في فاس، قالت لي سكينة علاش ما تديش وليداتك وتمشيو تغسلوا في عين الله. جينا. وجينا في الزحام. صراحة ما لقيتش كيفاش نصور لكم لان الدنيا عامره، ما لقيتش كيفاش نصور لكم. المهم ضربناها بواحد الغسله، وجهي راه حمر غيطرطق. انا حيت عندي الحساسيه، الماء اللي غسلنا به هو اصلا هذا البلاصة سميتها عين الله، فيها الصهريج بحال مولاي يعقوب، وفيها حماحم individuel بغيتي تغسلي بوحديتك. انا دخلت الحماحم ديال l'individuel وخديت معايا الكستالات جوج، ومع ذلك خرجت سخفانه. اكرم دخل ديالهم ديال الرجال حتى واخد l'individuel وضربها بفركه. خدينا كيوسه جداد، ايوا كيعطوك تشري الصابون البلدي طبيعة الحال. شدينا واحد جوج كستالات فركونا، ولكن الماء سبحان الله العظيم، الماء ديال هاد البلاصة هادي، الماء ديال هاد البلاصة هادي طايب، ما كيسخنوش. سولتها قلت واش هاد الماء كتسخنوه؟ قالت لي ما كيسخنش، هو هاد الماء هكا، ولكن من عمرته لنا في ذاك البانيو تخشينا فيه دغيا كتبرد. mais منين جينا غنغسل شعري حدوه بطلي على شعري سخونيه لدرجة انني تخنقت. الماء طايب طايب طايب. كانت تجربه زوينة ولكن ما فكرش نعاودها صراحه. اكرم يمكن عجبو الحال لانه بوحدو، ولكن انا معايا البنات وجوج الكسالات والزحام. قالت لي راه موالف كيكون صراحة خاوي، ولكن ما عرفتش، كنحس انني ما نعاودهاش كتجربه، ما نعاودش نجي. المنطقة يعني الماء ديالها زوين، غير انا فقط يمكن حيت جينا حنا الزحام والعطله ما استمتعناش، ضربناها في فركه. المهم هذا هو المهم. ايوا نشوفوا دابا غنمشيو نتغداو ونمشيو للدار. ما جاوبناهيش باكيتي. Non، ساندويتش ما عجبكم. Sandwich. This is fast. And كيتشب اللي جات فيه 10. والله وليدات يلا سلامت عمي، الله يفاجئ عليكم. دابا هادي سرغينه، هادي هي هذيك هي صرغينه، هذيك الحرة وعاد نسقيها بالريحه اللي بغيتيها، بالريحه الزهر وبالريحه ديال العود، كتعطرها كترجع غزاله. ودابا حتى الان فيها ريحه زوينة واخا ما معطراش، شمي ريحتها. اري فاتي، فهمتي لالا؟ كاينه هذيك فيها ازيل وفيها زريعه البصله وفيها زريعه الحشيش وخزامه، كديريها قبل الدوش. هذاك شنو هو داك المسك الاسود؟ النهار الثاني الغزالات فقنا، مشينا فطرنا في بلانكو عاوتاني، ومن بعد طلعنا للمدينة القديمة فاس. مشيت زرت الضريح ديال مولاي ادريس ودرت واحد الدويره. في هذا في المدينة القديمة. خديت شوية ديال الخليح، خديت داكشي ديال العطور، خديت سرغينه مسقيه، تقديت المهم العكر الفاسي، خديت النيله، خديت الزهر مقطر حتى هو. المهم تقديت داكشي خفيف لان البنات كانوا معايا وما قدروش يتمشاو، وكان صراحة شوية ديال الزحام، فما قدرتش ناخذ راحتي في المدينة القديمة. ومن بعد شدينا الطريق نيشان باش نرجعوا لمدينة الرباط. تغدينا في العرجات ومشينا. ما شرفنا الجوع صاحبي، راه ما واكلين. ها من سرباك راه غيجي لنا صافي، خليه يشد السخونيه. هذا فريتي هذا. ويدي. ما كاينش saucisse.